البشير النذير، السراج المنير، شمس الضحى، بدر الدجى، شمس الضحى، بدر الدجى، سيد الأتقياء، إمام الأنقياء، خاتم الأوفياء، حبيب رب الأرض والسماء، البسيط في عظمته، السهل في هيبته، لا تراه إلا وتحبه، لا تخالطه إلا وترتاح إليه، جنته القرآن، قبلته الكعبة، دينه الحنيفية، منهجه الوسط، دعوته التوحيد، سيد المرسلين، قائد الغر المحجلين، نبي الحرمين، وسيلتنا في الدارين، جد الحسن والحسين، أشرف العرب والعجم، إمام مكة والمدينة والحرم، سبح الحصى في كفه تسبيحة، أنطق الله له السبع والضبع والحجر وتكلم لسانا فصيحا. هو النبي لا كذب، هو النبي لا كذب، هو النبي لا كذب، هو النبي لا كذب، هو ابن عبد المطلب، هو النبي لا كذب، هو ابن عبد المطلب. يا بعيد مغترب صل على رسول الله واقترب، ترى وجهك بالجمال وسيما، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم. صلى على النبي عليكم.